السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في هذا الفيديو هذا سنقوم بتصحيح سلسلة التمارين رقم 2 الخاصة بدرس إكزومبل داكسيون ميكانيك للجدع المشترك العلمي المسلك الدولي. اللي مازال ما طلعش على الدرس غنخلي لكم الرابط ديالو في أسفل هذا الفيديو، هو أيضا الرابط ديال السلسلة رقم 1، وكذلك هذه السلسلة بصيغة PDF غتلقاوهم في الصندوق ديال الوصف وايضا في التعليق الاول. اذا نبدا على بركه الله. اكزرسيس 1. اذا كما العاده غتحاول اولا تجاوب على هذه التمارين الوارده في هذه السلسله، عاد من بعد تشوف الحل. دونك ان كور سوليد اس دو ماس ام ايكال 400 غرام سو ديبلاس فيغ لو با. دونك عندنا واحد الجسم صلب الكتله ديالو 400 غرام كيتحرك نحو الاسفل. sur un plan incliné يعني على واحد المستوى مائل، بلان انكليني يعني مستوى مائل d'un angle θ. هذا المستوى هذا مائل بواحد الزاوية θ. Les composantes tangentielles et normales de la réaction des plans sont respectivement Rn égale 2 نيوتن ثم Rt égale 4 نيوتن. إذا المركبة المماسية والمركبة المنظمية ديال التأثير ديال هذا السطح القيمة ديالهم هي Rn كتساوي 2 نيوتن و Rt كتساوي 4 نيوتن. دونك دوني G égale 10 نيوتن par kilogramme ou bien في kilogramme moins 1. Alors question 1, faire l'inventaire des forces appliquées sur le solide S. إذا مطلوب منا هنا نستخرجوا القوى اللي كيخضع لهم هذا السوليد S. دونك باش نجردوا القوى قلنا لا بروميير ايتاب اللي كنبداو بها هي لو سيستيم étudié، الجسم المدروس ولا المجموعة المدروسة. دونك لو سيستيم étudié. دونك لو سيستيم فوالا étudié. الوغ كنديرو بين قوسين ولا بين معقوفتين. الوغ لو سيستيم étudié في هذه الحالة هو اللي قالوا لنا هنا في السؤال، مطلوب منا نحددو لي فورس اللي خاضع عليهم لو كور سوليد. دونك لو سيستيم étudié في هذه الحالة هو لو كور اس. لو كور اس. الوغ بعد ما كنحددو لو سيستيم étudié، دونك هاد لو سيستيم اولا هاد المجموعة اولا هاد الجسم فهو كيخضع للقوى التالية. دونك اي سومي يعني يخضع، اي سومي بمعنى كيخضع للقوى التالية. الوغ بالنسبة للقوى اللي كيخضع لهم، أولا لا فورس الأولى اللي كيخضع ليها كاينة لو بوا، كاين الوزن ديالو. إذا لو بوا كنرمزو ليه بي فيكتور. الوغ بي في هاد الحالة كتعني le poids du corps S ou bien son poids. Donc le poids du corps S, الوزن ديالو. Alors deuxième force هي la force exercée par le plan، القوة المطبقة من طرف هذا السطح غادي نرمزو ليها ب R فيكتور. دائما ملي كيكون عندكم واحد السطح واحد المستوى كنرمزو ليها ب R. Alors هاد لا فورس هادي غتكتب la force exercée par le plan incliné sur le corps ou bien réaction des plans. بحال هما اصلا هنا في السؤال كاتبين لينا les composants tangentiels et normales de la réaction des plans. إذا هنا R ممكن نكتبو غير la réaction أو لا غنكتبو la réaction des plans. La réaction des plans. La réaction des plans بمعنى التأثير ديال السطح. اولا غتكتب لا فورس اكزيرسي بار لو بلان سور لو كور اس بحال اللي كتبتي كتعتبر صح. اذا هادو هما لي دو فورس اللي كاينين، اذا كاين لو بوا الوزن، القوه مطبقه من طرف الارض، وكاين القوه مطبقه من طرف السطح. ما كاين حتى حاجه اخرى هنا اللي هي اون كونتاكت او لا ديستانس كتاثر على لو كور اس. الوغ اون باس ا دوزيام كيسيون. بور شاك فورس دير سي إلي لوكاليزي او ريبارتي، يعني بالنسبه لكل قوه غنحددوا واش لوكاليزي موضعه ولا ريبارتي موزعه، ثم واش كونتاكت ولا ديستانس يعني واش تماس ولا عن بعد. الوغ بالنسبه للو بوا بي، اذا لو بوا بي ما غاديش نعاود نكتب هنا لو بوا، نكتب غير الرمز. الوغ بي لو بوا سي ان فورس ا ديستانس، هي قوه عن بعد ثم ريبارتي. اذا لو بوا فورس ا ديستانس ريبارتي، هي قوه عن بعد ثم موزعه ريبارتي. Voilà. Alors, deuxième force, c'est R, la réaction des plans. Alors, la réaction des plans, c'est une force de contact. Il y a قوة تماس. علاش؟ لأن إلا شفتي هاد لو كور et لو بلان فهما اون كونتاكت. إذا c'est une force de contact. ثم واش لوكاليزي ولا ريبارتي؟
قلنا الا كان لاكسيون كيتم غير في ان سول بوين كنقولوا لوكاليزي، الا كان بليزيور بوين كنقولوا ريبارسي. دابا الا خدينا هذا البلون كيأثر على هاد لو سولي في هذا المكان كامل. دونك هنا عندنا بليزيور بوين، عده نقاط، وبالتالي هذا ريبارسي ماشي لوكاليزي. دونك كذلك غادي نكتبوا فورس ار. دونك سي اون فورس دو كونتاكت، force de contact. Donc force de contact répartie. كون كان مثلا هاد لو سوليد معلق بواحد الخيط، داك الخيط في هاد الحاله غادي نقولوا بانه سي ان فورس دو كونتاكت لوكاليزي مموضع. Alors troisième question, déterminer les caractéristiques des poids des corps solides اذا بغينا المميزات ديال الوزن. Alors بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لو بوا هما كاينين 4 كاركتيرستيك. اولا كاين لو بوين d'application, le point d'application, نقطة التأثير, le point d'application, voilà. Deuxième caractéristique, كاين la direction ou bien la droite d'action, بحال بحال droite d'action, خط التأثير, droite d'action, voilà. ثم troisième caractéristique, كاين le sens, المنحى, ثم أخيرا l'intensité, intensité, الشدة. فوالا انتونسيتي اللي هي الشده. هاد لي كاركتيرستيك ديال لو بوا ثابتين ما كيتبدلوش، كيبقاو نفسهم. لي كاركتيرستيك ديال وزن الجسم دائما كيبقاو نفسهم ما كيتغيروش. الوغ بالنسبه لو بوين دابليكاسيون دائما هي لو سونتر دو غرافيتي جي، المركز او النقطه اللي كتأثر فيها الارض على السوليد هو جي. اذا كنكتبوا لو سونتر دو غرافيتي، دونك سونتر دو غرافيتي جي، دو غرافيتي جي، فوالا. او لا كتكتب لو بوين جي دائما. بالنسبه لا droite d'action دائما لا droite verticale، لا droite verticale، droite verticale passant par G، la droite verticale passant par G دائما. خط التأثير دائما كيكون vertical، كيكون رأسي وكيمر من لو بوين d'application. ثم لو سونس دائما كيكون دو جي vers le bas ou bien vers le centre de la terre، de G vers le bas c'est-à-dire le centre de la terre، مركز الأرض. هادو دائما ما كيتبدلوش، centre de la terre يعني مركز الأرض. إذا في أي تمرين كيقول لك الكاركتيرستيك ديال لو بوا هاد الثلاثة هادو راه كيبقاو نفسهم. لو بوين دابليكاسيون دائما لو سونتر دو غرافيتي جي، لا droite d'action la droite verticale passe par G، لو سونس دو جي vers le bas ولا vers le centre de la terre اللي بغيتي. الوغ لانتونسيتي هادي كتغير حسب المعطيات ديال التمرين. هنا إلا شفتو في لي دوني ما عندناش لانتونسيتي، ولكن عطاونا ام، عطاونا لا ماس وعطاونا جي، وكلكم كتعرفوا بأن بي إتيغال ام فوا جي، يعني راه ممكن نحسبوها بتطبيق العلاقة. إذا عقلوا معايا ام هي 400 غرام والجي هي 10 نيوتن في كيلوغرام موان 1. إذا هنا غادي نكتبوا العلاقة هي الأولى، دونك بي إيكال ام فوا جي، دونك كتساوي ابليكاسيون نيميريك. الوغ بالنسبة لام قلنا هي 400 غرام، ولكن خصنا نرجعوها للكيلوغرام. باش نرجعوها للكيلوغرام كنضربو في 10 أس ناقص 3 ضروري. ثم الجي راه هي 10 نيوتن في كيلوغرام، كتختزل الكيلوغرام مع كيلوغرام وكنحصلوا على النتيجة النهائية. الوغ 400 في 10 أس ناقص 3 هي 0.4، 400 إلا قسمتيها على 1000 يعني كنقسمو على 1000، هذا هو المعنى ديال كنضربو في 10 أس ناقص 3. إذا هي 0.4 في 10 إذا غتلقى 4 نيوتن، إذا 4 نيوتن. إذا هاد 400 غرام حولتها للكيلوغرام ضربت في 10 أس ناقص 3 ولا كتقسم على 100 راه فحال فحال عندها نفس المعنى، وكتضرب في الجي اللي هي 10 إذا كتلقى 4 نيوتن. الوغ كيسيون 4، choisis une échelle qui représente le poids du corps solide. إذا قال لك اختار واحد السلم اللي بغيتي من عندك وغتمثل هاد لو بوا. الوغ باش يبان داك، باش دائما باش تبان ديك لا فورس او لو فيكتور فورس، خص تحاول ما امكن تكون ب 1.5 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر باش هكا تبان. الوغ بحيث ان لو بوا هو 4 نيوتن، اذا غنختار مثلا انا كوم ايشيل غنختار 1 سنتيمتر كيمثل مثلا 2 نيوتن. الوغ تحت من السنتيمتر غندير اكس، ثم هنا تحت من 2 نيوتن غنكتبوا لانتونسيتي ديال لو بوا اللي هي 4 نيوتن، ثم كنديروا العلاقه الثلاثيه. دونك اكس كتساوي 4 نيوتن في 1 سنتيمتر مقسوم على 2، اذا 1 في 4 مقسوم على 2. 1 في 4 هي 4 مقسوم على 2 هي 2، وبطبيعه الحال كتكون بالسنتيمتر. علاش؟ حيت هنا 4 نيوتن وهنا 4 نيوتن،
دونك كنختزلو بالنيوتن كيبقى لينا 1 سنتيمتر. هنا 1 سنتيمتر، دونك هنا 1 سنتيمتر. فوالا هادشي هذا كلكم كتعرفوه ديجا شفتوه في السنه الثالثه اعدادي، اذا ما كيحتاجش نضيعو فيه الوقت بزاف. دونك كنختزلو بالنيوتن كيبقى السنتيمتر، اذا غادي نمثلو ديك لو فيكتور ديال البوا بجوج سنتيمتر. دابا هنا الاشكال هو كيفاش غترسمها في الشكل، هنا فين كاين اشكال. الوغ باش تعرف كيفاش كنرسمو هاد البوا، هاد لو فيكتور ديال البوا ملي كيكون مثلا مستوى بلون يعني مساوي، في هاد الحاله ما كيكونش اشكال، كدير السهم لتحت مباشره. ولكن هنا مائل، دابا كاين لك خطا هنا رد بالك بالنسبه لو بوين دابليكاسيون هي جي، يعني غنبداو من نقطه جي. لا دروات فيرتيكال، لا دروات داكسيون فيرتيكال خصها تكون راسيه ويكون كيمر من جي، ثم لو سونس غيكون فيغ لو با. دابا هنا كاين اللي غيبغي يمثل هاد لا فورس بي غيمثلها على هاد الشكل، غيمثلها هكا. هذا خطا، هذا الجواب هذا خطا. دائما ملي كتبغي تمثل لو بوا خاص داك لو بوا يكون عمودي على سطح الارض، يكون عمودي على سطح الارض على هذا الشكل هذا، بحال هكا. دائما كتكون هكا. يعني الا افترضنا مثلا بطبيعه الحال 2 سنتيمتر، راه قلنا غنمثلها ب 2 سنتيمتر، اذا انت غتستعمل المسطره. انا ما عنديش هنا مسطره باش نحترم هذه المسافه، ولكن انت ملي غتمثلها غتحترم 2 سنتيمتر. وملي غتمثل ديك بي خصها تكون عموديه على سطح الارض. يعني الا افترضنا مثلا كملنا حتى سطح الارض، هذا السطح ديال الارض خصها تكون هنا واحد الزاويه قائمه. الا ما كانتش هنا الزاويه قائمه عارف راسك بانك غلط. اذا هذه الطريقه باش كنمثلوا لو بوان. ثم كنجيو حدا هنا وكنديروا بي فيكتور. اذا حنا مثلنا بي، اذا بي فيكتور. دونك دائما بي راه كتمثل بهذه الطريقه هذه، دائما خصها تكون عموديه على سطح الارض. الا مثلتيها مائله راه الجواب كيتعتبر خطا. وباش كتعرف الجواب ديالك صحيح، ملي تمثلها كتحاول تمدد شويه داك الخط وكتشوف واش كاينه زاويه قائمه ولا لا، وتحصر المسافه اللي عندك. انا عندي 2 سنتيمتر، اذا نستعمل 2 سنتيمتر. Alors, dernière question, calculer R, l'intensité de la réaction des plans. إذا دابا مطلوب منا نحسبوا الشدة ديال R ديال لو بلان. إلا تذكرتوا معايا في الدرس كنا شفنا بأن R فيكتور كتساوي Rn la composante normale plus la composante tangentielle RT. اللي مازال ما فهمش هادشي هذا رجع للدرس شرحناه بالتفاصيل وبأمثلة. الوغ قلنا ملي كنبغيو نحسبوا هاد ار كنطبقوا القاعده التاليه، كنحيدوا هادوك لي فيكتور، كنحيدوا المتجهات، وقلنا كتساوي لا راسين كاري الجذر المربع ديال ار ان اس 2 ار ان او كاري ار ان فوالا او كاري بلس ار تي او كاري. اذا ملي كنزولوا دوك المتجهات كنديروا الجذر المربع ديال ار ان اس 2 زائد ار تي اس 2. هذه تقدر ما تعقدش عليها كاع، ولكن عقل على هذه القاعده هذه. ار كتساوي الجذر المربع ديال ار ان اس 2 زائد ار تي اس 2. دونك غنديروا ابليكاسيون نيميريك. دونك ار تساوي الوغ الجذر المربع ديال ار ان او كاري، غنرجعوا للمعطيات ديال التمرين عندكم هنا. ار ان هي 2 نيوتن، ار تي هي 4 نيوتن. اذا 2 اس 2 2 اس 2 زائد 4 أس 2. الوغ إلا حسبتي غتلقى أعتقد 5 جذر 2 يمكن. المهم إلا حسبتي بآلة حاسبة غتلقى بالضبط 4.47 نيوتن. 4.47 نيوتن. إذا هذه هي القيمة ديال R. دائما R كتحسبوها بهذه الطريقة، يعني الحدود هذا الدرس هذا. الوغ بالنسبة لا ريبريزونطاسيون ديال R ما غاديش يمكن لينا نمثلوها، لأن خصنا نكونوا عارفين واحد الزاوية اللي كاينة ما بين RN وما بين ار. دونك في الدرس هذا ما غاديش نمثلوها، ولكن في الدروس اللاحقه غادي تعرفوا من بعد كيفاش كنرسموا ار. بالنسبه لار عموما الا طلب منك ترسمها في الحاله ديال لو كونتاكت سون فروتمون، في الحاله ديال الاحتكاك، في الحاله ديال التماس بدون احتكاك، ار كتكون بيربونديكولار على لو بلان، كتكون عموديه على هذا السطح. ولكن الا كان التماس باحتكاك كتكون مائله عكس محل الحركه. دابا الجسم كيتحرك هنا لتحت، ار في هذه الحاله غتكون مائله عكس محل الحركه. ولكن بطبيعه الحال كاينه واحد الزاويه هنا خصنا نكونوا عارفين القيمه ديالها عاد باش يمكن لنا نرسموها. اذا الا كان لو كونتاكت افيك فروتمون، في هذه الحاله ديالنا راه افيك فروتمون حيت كاينه ار ان و ار تي، اذا ار غتكون مائله. الا ما كانوش الفروتمون ديك الساعه غتكون بيربونديكولار على لو بلان، كتكون عموديه على المستوى. دونك اذا هذا التمرين الاولاني كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. هذا ليكزيرسيس هذا حاولنا ندمجوا فيه هاد لي زاكسيون ميكانيك وكذلك لا فورس بريسونت ولا بريسيون. Alors, un récipient cylindrique est fermé par un piston de base circulaire de rayon R et de masse négligeable. Donc, عندنا هنا واحد الريسيبيون سيلندريك، واحد الإناء أسطواني على شكل أسطوانة، fermé مسدود بواحد لو بيستون. البيستون هو المكبس
يعني بحال بحال الابره دو باز سيركولير. دونك الاسفل ديالو عباره عن دائره دو غايون ار، الشعاع ديالو ار. دونك اي دو ماس نيجليجابل. الوغ بالنسبه لهاد كنهضروا على هاد لو بيستون هذا بحال قرص، ثم ان الكتله ديالو مهمله، يعني ان لو بوا ديالو ما كاينش. دائما ملي تلقى في التمرين ماس نيجليجابل عرف بان لو بوا ديال داك الجسم راه نول، ماشي نول وانما ما كناخذوش بعين الاعتبار. Alors le piston peut coulisser facilement sans laisser le gaz emprisonné dans le récipient s'échapper. إذا هاد المكبس هذا ممكن يبدا يتحرك هنا بكل سهوله وبلا ما يخلي داك الغاز انه يخرج من هذا لو سيلندر. Alors le piston est en équilibre à une altitude H1. إذا هذا البيستون هذا فهو في حالة توازن en équilibre في واحد الارتفاع اللي هو H1 par rapport au fond des récipients، يعني بالنسبة للقاع ديال هذا السيلندر. Alors on pose dessous un corps S de masse M، dessous un corps S de masse M. إذا وضعنا فوق منه واحد الجسم S الكتلة ديالو M. On constate que le nouvel équilibre s'établit lorsque le piston est à une altitude H2. إذا استنتجنا بأن هذا لو بيستون كيكون في حالة توازن إلا ولا في الارتفاع H2. إذا هنا غتلاحظوا بأن نقص الارتفاع، علاش؟ لأننا نزلنا فوق من واحد الجسم اللي هو ثقيل. Alors les données عندنا la pression atmosphérique 10 à la puissance 5 pascal، ثم le rayon 5 cm، la masse 12 kg و G هي 10 نيوتن في كيلوغرام موان 1. Alors question 1، faire l'inventaire des forces modélisant les actions mécaniques appliquées au système piston plus solide S. إذا بغينا نحددوا لي فورس اللي كيخضع لهم هذا لو سوليد اس مع لو بيستون. البيستون هو هذا اللي بالخضر. دونك قلنا اول حاجه كنديروها هي كنحددوا لو سيستيم ايتودي. دونك لو سيستيم ايتودي، لو سيستيم ايتودي. Alors le système étudié في هذه الحالة هو le piston plus solide S. Donc piston plus solide S. Donc le piston plus solide S. Donc plus le piston plus solide S. Voilà. Alors هذا le piston plus solide S donc يسمي يعني كيخضع دونك اولا هي مجموعه يسمي هنا. ما غاديش نحدد انا لي فورس كاملين، ما غاديش نحدد ديك لي فورس انتيريور لي فورس اكستيريور، غنقتصروا فقط على لي فورس اكستيريور. لي فورس انتيريور ما غاديش نحددوهم. الوغ بالنسبه لهاد المجموعه كامله يعني لو سوليد بليس لو بيستون كيخضعوا كاين اولا كاين لو بوا سون بوا الوزن ديالهم بجوج. هو بالنسبه لو بوا ديال لو بيستون قلنا راه نيجليجابل حيت الكتله ديالو مهمله وبالتالي الوزن ديالو ما يكونش، يعني لو بوا ديال اس. وكذلك غيكون وكاين واحد لا فورس واحده اخرى اللي هي لا فورس اكزيرسي بار لو غاز سير لو بيستون، القوه اللي كيطبق الغاز على البيستون. هاد الجسم اس كيدفع البيستون لتحت والغاز كيدفع على البيستون اعلى. فحال ملي كتاخذ واحد المحقنه كتبغي تدفع داك المكبس ما كيبغيش يدفع، علاش؟ لان داك الغاز حتى هو كيدفع في الاتجاه المعاكس. الوغ هنا كاينين دو فورس، دونك كاين بي، دونك بي فيكتور، بي فيكتور دونك سون بوا الوزن ديالو سون بوا. ثم كاينه واحد لا فورس نسميها مثلا نسميوها اف. دونك اف في هذه الحاله هي la force exercée, donc la force exercée par le gaz, la force exercée par le gaz, la force exercée par le gaz sur le piston. القوة المطبقة من طرف الغاز على لو بيستون. البيستون قلت لكم هو هذا اللي بالخضر، هذا هو لو بيستون يعني مكبس. الوغ اذا هادو لي فورس اللي غنحدو ما غاديش نحدو ديك لي فورس انتيريور يعني لا فورس اكزيرسي بار لو سوليد سير لو بيستون ولا فورس اكزيرسي بار لو بيستون سير لو سوليد، اقتصرنا غير على لي فورس اكستيريور القوى الخارجيه. Alors deuxième question, classer ces forces en force de contact, force à distance et en répartie et localisée. يعني مطلوب منا نصنفوهم le contact à distance, répartie, localisée. Alors اولا بالنسبه لو بوا، هاد لو بوا كتعرفوا كاملين هو c'est un force c'est une force pardon à distance, donc force à distance قوة عن بعد ثم répartie force à distance répartie. دائما هاد لو بوا كيكون à distance répartie. Alors بالنسبة ل F, la force exercée par le gaz sur le piston
هادي سي ان فورس دو كونتاكت، هي قوة تماس، لأن داك الغاز راه كيقيس في داك لو بيستون، دونك سي ان فورس دو كونتاكت. كذلك غيبارتي، فوالا. علاش؟ لأن داك لو غاز ما كيأثرش غير على واحد النقطة في لو بيستون، ما كيأثرش غير على واحد البوان، كيأثر على هاد المساحة كاملة اللي تحت، وبالتالي مساحة كبيرة، سيتادير راه غيبارتي، اون فورس غيبارتي. Alors, troisième question, la force modélisant l'action des pistons sur le solide S est-il une force intérieure ou extérieure؟ جي سي في. إذا قال لك بأن القوة المطبقة من طرف لو بيستون على لو سوليد اس، القوة اللي كيطبق لو بيستون على لو سوليد اس، واش فورس انتيريور، واش قوة داخلية ولا قوة خارجية؟ الوغ بحيث ان لو سيستيم ايتودي، المجموعة مدروسة في هذه الحالة هو البيستون والسوليد بجوج بيهم. إذا هنا المجموعة المدروسة في هذه الحالة، المجموعة المدروسة هما هادو بجوج، نمشي لون آخر باش يبان لكم الفرق. الوغ لو سيستيم ايتودي في هذه الحالة هما هاد الجوج هادو. قال لك اودي القوة اللي كيطبق لو بيستون على لو سوليد، القوة اللي كيطبقها لو بيستون على لو سوليد، واش انتيريور ولا اكستيريور؟ إلا لاحظتوا بالنسبة لهاد القوة هادي راه كاينة في الداخل ديال هاد الدائرة اللي رسمت، وبالتالي هادي سي ان فورس انتيريور داخلية. ولكن إلا قال لك مثلا لا فورس اكزيرسي بار لو غاز سيغ لو بيستون، الغاز هنا كاين خارج من هاد المجموعة اللي رسمت، وبالتالي اكستيريور. إذا هذا سي ان فورس انتيريور. Donc c'est une force intérieure، يعني قوة داخلية. c'est une force intérieure. Alors التعليل ديال الجواب قال لك justifié donc parce que le piston appartient بمعنى كينتمي، donc appartient au système étudié، كينتمي للمجموعة المدروسة. فوالا. كون كان مثلا لو سيستيم ايتودي غير لو سوليد اس، كون كان في لو سيستيم غير لو سوليد اس، ديك الساعة غتكون اكستيريور، لأن إلا تذكرتوا معايا قلت لكم بأنه ملي كيكون لو سيستيم ايتودي فيه غير جسم واحد، ديك الساعة ما كيكونوش عندنا لي فورس انتيريور، كيكونوا كلهم لي فورس اكستيريور. دونك لو سيستيم ايتودي، فوالا. كنعتذر على الجودة ديال الخط. Question 4. Représentez qualitativement la force pressante F exercée par le gaz sur le piston. إذا مطلوبنا هنا نمثلو عفوا F، يعني la force exercée par le gaz sur le piston، القوة اللي كتطبق الغاز على لو بيستون. الوغ بالنسبة لهاد القوة اللي كتطبق لو غاز على لو بيستون، هنا مطلوب منا نرسموها بلا ليشيل، يعني بغينا نعرفو غير كيفاش غادي تكون هاد لا فورس. الوغ بالنسبة لهاد لا فورس الطريقة باش غنمثلوها، أولا بالنسبة للغاز كما كتعرفوا، بالنسبة لو سوليد اس شنو كيدير؟ كيدفع لو بيستون لتحت. بالنسبة للغاز كيدير العكس، كيدفع لو بيستون للأعلى. دونك وبالتالي لو سونس غيكون فيغ لو، المنحى غيكون نحو الأعلى. وبالضبط فين غنمثلوها في الوسط. دابا هاد الغاز كيأثر على هاد المساحة كاملة اللي لتحت، ولكن كما كتعرفوا بالنسبة لو بوان دابليكاسيون دائما كناخدو وحدة اللي كتكون لو سونتر ديال لو كونتاكت، المساحة ديال المنتصف ديال مساحة التماس. إذا غنبداو هنا المنتصف، وغيكون السهم نحو الأعلى، مثلها بشحال ما بغيتي، سنتيمتر، 2 سنتيمتر، ما كاينش اشكال هنا لان طلب لنا بلا اشكال. وبطبيعه الحال كتجي حدا وكدير اف. اذا هاد القوه اللي مثلت، القوه اللي كيطبق الغاز على لو بيستون، اذا الغاز كيدفع البيستون الاعلى. كنطلبوا منا مثلا القوه اللي كيطبق لو سوليد اس على لو بيستون، ديك الساعه غنبدا من هنا وغتكون لتحت، حيت لو سوليد يعني كيدفع داك لو بيستون لتحت. Alors, cinquième question, quelle est la pression P1 des gaz à l'intérieur des récipients avant de poser le corps S؟ قال لك شحال القيمه ديال لا بريسيون، شحال القيمه ديال الضغط في الداخل ديال لو ريسيبيون قبل ما نوضعوا هذا الجسم اس. يعني هنا في الشكل الاول شحال القيمه ديال الضغط ديال الغاز قبل ما نوضعوا داك الجسم. الو هنا الا لاحظتوا بالنسبه لهذا البيستون كتبين لنا بان لا ماس ديالو نيجليجابل، الكتله ديالو مهمله. لا ماس نيجليجابل كيعني بانه خفيف بزاف، يعني الجسم خفيف بزاف ما كنبداوش ندويو على لا ماس ديالو. دونك بما انه خفيف بزاف، وبالتالي حتى داك لو بوا ديالو، القوه اللي غيطبقها على الغاز حتى هي تكون نيجليجابل، حتى هي تكون مهمله. دونك بما ان لو بيستون ما كيطبق حتى قوه على الغاز، يعني ديك القوه قليله، يعني ان لا بريسيون في الداخل ديال هاد لو سيلندر راه هو نفسه لا بريسيون في الخارج ديال لو سيلندر. في الخارج ديال لو سيلندر عندنا لا بريسيون اتموسفيريك، يعني عندنا الضغط الجوي.
اللي هو 10⁵ باسكال، وفي الداخل كذلك إذا غيكون بي اتموسفير. علاش غيكونوا متساويين؟ لأن لو بوا ديال لو بيستون اي نيغليجابل، الوزن ديالو مهمل. كون كان هذا الوزن عنده واحد القيمه يعني غيضغط على داك الغاز، ديك الساعه ما غاديش يبقاو نفس لا بريسيون، غيكونوا مختلفين. دونك كنتمنى ان الجواب يكون واضح. اذا هادشي اللي غادي نكتب هنا. دونك بويسكو لا ماس دي بيستون اي نيغليجابل، يعني بما ان الكتله ديال لو بيستون مهمله، دونك بويسكو لا ماس دي بيستون est négligeable, voilà, négligeable, alors la pression à l'intérieur, يعني في الداخل, la pression à l'intérieur est égale à la pression atmosphérique. يعني كيساوي الضغط الجوي atmosphérique. Voilà, atmosphérique. Donc atmosphérique, c'est-à-dire P égale P atmosphère, كتساوي P1 كنهضروا على P1، donc كتساوي P atmosphère كتساوي 10⁵. P atmosphère كتساوي 10 à la puissance 5 Pascal. Alors on passe à la question 6. Déterminer la pression P2 des gaz à l'intérieur des récipients après avoir posé le corps S. إذا مطلوب نحددوا القيمة ديال الضغط P2 في الداخل ديال لو ريسيبيون ملي زدنا داك لو سوليد اس، يعني كنهضروا على لا فيغور 2. اذا بالنسبه لا فيغور 1 قلنا بان لا بريسيون بي 1 ايكال بي اتموسفير، الضغط الجوي. الوغ هنا مطلوبنا نحددوا بي جوج. الوغ هنا باش نحددوا بي جوج بالنسبه للبيستون غتلاحظوا معايا بانه اون ايكيليبر، في حاله التوازن. في حاله التوازن سيليكسيون ديال دو فورس وهو خاضع لجوج ديال القوى. كاينه لا فورس اكزيرسي بار لو غاز هي لا فورس بريسونت، اذا كاينه اف، وكاينه واحد لا فورس واحده اخرى. هاد لو بيستون هذا خاضع لواحد القوه ديال الغاز كيدفع لو بيستون للفوق، وكاينه واحد القوه اخرى في الاعلى كتدفع لو بيستون لتحت. القوه اللي كتدفع لو بيستون لتحت كاينين جوج، كاين لو بوا ديال لو سوليد، اذا كاين بي الوزن ديال هاد لو سوليد بلس كاين كذلك الهواء. هنا ما ننساوش راه كاين الهواء كذلك راه حتى هو كيطبق واحد لا فورس بريسونت على لو بيستون. اذا الجسم اس كيضغط على لو بيستون والهواء كذلك كيضغط على لو بيستون، يعني بلس اف اتموسفير. اف يعني لا فورس بريسونت اكزيرسي بار اتموسفير، وبالتالي كيبقى في حاله التوازن. علاش كيبقى في حاله التوازن؟ لان القوه اللي كيطبق الغاز كتساوي الوزن ديال الجسم اس زائد القوه مطبقه من طرف الهواء، عليه كيبقى في حاله التوازن. حنا شفنا بان في لا كونديسيون ديكيليبر في السنه الثالثه اعدادي باش يكون الجسم في حاله التوازن خص دوك لي دو فورس تكون عندهم لا ميم انتونسيتي. قلنا خص يكون عندهم دو سونس اوبوزي، لا ميم دروا داكسيون اي لا ميم انتونسيتي. هذا هو المعنى ديالها. دونك غادي نكتب هنا بان لا فورس à l'intérieur ديال لو ريسيبيون، لا فورس بريسونت à l'intérieur du récipient donc égale P le poids plus F atmosphère. et on a كتعرفوا كاملين بان لا بريسيون P راه كيساوي لا فورس بريسونت سور لا سيرفاس، على ديك المساحه اللي كتطبق عليها لا فورس. حنا بطبيعه الحال كنقلبوا على اف، دونك الا بغينا نخرجوا اف هنا دونك اف ايكال هنا اس قسمه ملي غندير عند بي غتولي ضرب، اذا غتولي بي فوا اس. دابا شنو غندير؟ فيما غنلقى اف هنا غنعوضها بي فوا اس، وبالتالي غنلقى دونك بالنسبه لاف غنعوضوها بي 2 فوا اس. علاش؟ حيت كنهضروا على الحاله الثانيه لا بريسيون بي 2، دونك كتساوي بي هو لو بوا يعني ام فوا جي بلس اف ديال الاتموسفير. اف ديال الاتموسفير نفس الحاجه، دونك خصني ندير بي اتموسفير، وكما كتلاحظوا هنا بي اتموسفير راه كتساوي بي 1 يعني بي 1 فوا اس. الوغ هنا بغينا نختزلوا بهاد اس، حنا كنقلبوا على بي جوج، دونك بي 2 ايكال. لاحظوا معايا دابا هنا اس ضرب، ملي غنديها الطرف الاخر غترجع قسمه، يعني غتولي ام فوا جي بلس ام فوا جي على اس بلس P1 فوا S sur S. غتلاحظوا بان في البسط في المقام عندنا S، اذا غنختزلوا بها، وبالتالي التعبير غيولي على الشكل التالي، يعني غتولي عندنا P2
بي دو، يعني لا بريسيون كتساوي ام فوا جي سور اس، المساحة اللي كتطبق عليها ديك لا فورس، بلس بي ان. الوغ هنا بي دو ام جي عندنا، بي ان عندنا، المشكل عندنا غير في لا سيرفاس. الوغ بالنسبة لا سيرفاس عندنا بأن داك لو بيستون على شكل سيركل، على شكل واحد قرص، واحد ديسك. الوغ بالنسبة لهاد الديسك لو غايون ديالو هو ار، وكتعرفوا بأن لا سيرفاس ديال لو ديسك، المساحة ديال واحد القرص، هي كالتالي، هي بي فوا ار او كاري. دائما لا سيرفاس ديال الديسك داك لو بيستون عنده الشكل ديال الديسك، دونك هي بي في ار او كاري. دونك وبالتالي ممكن نكتب بأن بي دو هنا بطبيعة الحال كنهضر على بريسيون بي مينيسكول، دونك كتساوي ام فوا جي سور بي فوا ار او كاري، دونك بطبيعة الحال بلس بي ان. دابا غنديرو غير تطبيق عددي، غنعوض كل حاجة بالقيمة ديالها. الوغ بالنسبة لبي، بالنسبة لام عفوا هي 400 غرام، غنحولوها لكيلوغرام، غنضربو في 10 أس ناقص 3، ثم غنضربو في الجي اللي هي 10، غنقسمو على بي اللي هي 3.14، راه عندكم في آلة حاسبة غتكتب 3.14 ولا غتكتب بي، ثم نضربوها في ار أس 2. الوغ بالنسبة للوغيون راه عندنا هنا في المعطيات لوغيون هو 5 سنتيمتر، الوغ خصنا نرجعوها للمتر ضروري، باش نرجعوها للمتر غنضربو في 10 أس ناقص 2، إذا 5 سنتيمتر، إذا 5 سنتيمتر في 10 أس ناقص 2. وبطبيعة الحال ما تنساوش راه ار أس 2، إذا غنسد القوس غندير أس 2، أس 2 راه فيها غير ار ما فيهاش بي، ثم غنزيدو عليه بي ان. بي ان هي 10 أس 5 باسكال، ها هي بي اتموسفير، 10 أس 5. الوغ إلا حسبتي هادي غتلقاها بأنها كتساوي، دونك تطبيق عددي، غتلقاها كتساوي 1.02، 1.025 في 10 فوا 10 على بويسونس 5، واليونيتي هي الباسكال بطبيعة الحال، باسكال. فوالا إذا المساحة هادي في 10 أس 5 باسكال. إذا كانت هذه النهاية ديال هذه السلسلة، كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين وهذه السلسلة بصفة عامة. إلا عندكم أي سؤال ولا استفسار ما تنسوش تخليوه لي في التعليقات أسفل هذا الفيديو هذا. كنتمنى لكم التوفيق، دمتم في أمان الله وحفظه.